السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. البورصه رايحه على فين في الايام الجايه؟ قبل ما اخش في الموضوع عايز اقول بس بسرعه جدا ان انا عامل عرض سريع على الكورس بتاع ازاي ما تخسرش في البورصه، اللي هو معاه دعم 3 شهور على الواتساب. انا مزود الدعم لمده 3 ايام فقط، الدعم هيبقى 4 شهور، يعني اللي هيدفع في خلال ال3 ايام دول ابتداء من النهارده الدعم اللي هياخده 4 شهور مش 3 شهور. الدعم ده عباره عن ايه؟ يوميا مع بعض على الواتساب، بتواصل معاك بالفويس مسجز، حتى لو حضرتك بتبعت تكست نصيه انا برد بفويس عشان يبقى الكلام واضح. نناقش في السوق، في محفظه حضرتك، في البورصه، في الاقتصاد، في كل حاجه يوميا لمده المفروض ان هم 90 يوم او 3 شهور. انا عامل عرض بقى 4 شهور لو دفعت في خلال ال3 ايام دول. اللي عايز يعرف تفاصيل الكورس او عايز يشترك او اي حاجه في الدنيا، الفيسبوك بتاعي وفي رقم واتساب للتواصل محطوطين على اول كومنت على الفيديو ده كالعاده. وهذا العرض ساري لمده 3 ايام فقط. ويلا بينا نخش في الموضوع بتاع النهارده. البورصه بتعمل ايه او رايحه على فين او ايه اللي بيحصل؟ ملاحظين ان اليومين دول في حاله من الترقب. طبعا انا دلوقتي بتكلم والجلسه شغاله، الله اعلم هتقفل ازاي، لكن لحد اخر مره بصيت في نوع من الهدوء. يعني طبعا في شويه اسهم النهارده، في كام سهم كده عاملين طلعات جميله الصراحه، عاملين طلعات حلوه قوي، لكن اغلبيه الاسهم او يعني الاكثريه واقف في مكانه، طالع سنه بسيطه. المؤشر كله على بعضه طالع سنه بسيطه قوي. في اسهم مريحه لتحت بس برده مش منهاره، مريحه سنه بسيطه، اللي مريح ل 1% واللي مريح ل 1.5، واللي طالع 1% واللي طالع 1.5، اللي هو يوم عادي كده، تحس يوم هادي. ايه اللي بيحصل؟ ايه الموضوع؟ الموضوع بمنتهى البساطه في رايي ان هناك حاله من الترقب. هذا هو الهدوء الذي سيسبق مش هقول عاصفه، الذي سيسبق الاحداث القويه. طب الناس مترقبه مستنيين ايه؟ مستنيين الدولار قصاد الجنيه يستقر في البنك. ما احنا يعني بقى لنا كام يوم طبعا في تعويم والدنيا مش عارفين هتثبت على فين. حتى وان ثبت برضه يعني الناس هتبدا قاعده مترقبه. طب هو افرض ثبت يومين واتحرك اليوم الثالث؟ ففي حاله من الترقب لسعر الدولار قصاد الجنيه، وفي حاله من الترقب لموعد انتهاء الشهادات ال 22% وال 25% والكلام ده كله، لانها اكيد عامله ضغط برضه على البورصه، وبالتالي انتهائها ممكن يعتبر خبر ايجابي اكيد. رقم 3، ترقب لقرارات حكوميه كتيره مرتقبه، ناس كتيره متوقعه قرارات تطلع في الفتره دي، كله منتظر. رقم 4، ترقب لموعد الطروحات الحكوميه. كلنا عارفين ان في شركات حكوميه كويسه جدا هتطرح في البورصه، بس المواعيد امتى؟ طب يوم ايه؟ طب تفاصيل الاكتتاب؟ طب اول شركه هتنزل ايه؟ لسه الكلام ده هنعرفه. وبالتالي في هذه الاحداث او لما بيكون في حالات من الترقب بتلاقي السوق بيتصرف بالموضوع ده. طبعا يطلع خبر بكره الصبح تلاقي ايه الوضع ده اتغير، او تلاقي ايه الدنيا خدت الاتجاه بتاعها الواضح. في يا جماعه ناس للاسف بتعمل حركه، ودي بقى مش ناس، ده الاغلبيه العظمى للاسف بتاعت اللي داخلين في البورصه بيعملوها. السوق يطلع، ايه السوق طالع، خش اشتري. السوق تاني يوم الصبح يقوم رامي تحت 2%، ايه السوق بينزل، ارمي وبانيك ويترعب. بعدها بيوم، ده الاحداث دي انا مش بتكلم على شهور، انا بتكلم على 3 ايام. اليوم الثالث السوق طالع تاني، ايه السوق بيطلع، خش اشتري، وهكذا. يطلع يشتري بالغالي ويبيع بالرخيص، ويشتري بالغالي ويبيع بالرخيص ويتبهدل. وللاسف اغلبيه المتعاملين الافراد بيعملوا كده، وبشوف من الكلام بتاعهم على الجروبات يعني للاسف ده اللي بيحصل مع اغلبيتهم. اللعبه دي، موضوع البورصه ده يا جماعه، جزء كبير منه علم، بس جزء برضه مش صغير خالص منه تحكم في الذات. يعني حضرتك لو عارف العلم اللي مش صحيح هتتبهدل في البورصه، هتتفرق. المعلومات متوفره في كل مكان، في كميه معلومات رهيبه. الفكره مش في المتوفر، الفكره في معرفه ايه اللي صح وايه اللي غلط من وسط هذه المعلومات. ممكن يكون، تعالوا نجمع مثلا ببساطه، في 1000 معلومه عن البورصه مثلا في العالم، انا بفترض اي رقم للتسهيل يعني. حضرتك عارف ال1000 كلهم، طيب هم من ال1000 بقى لازم تطلع ال30 اللي بيشتغلوا وتلغي على 970. طبعا بقى ان حد يوصل للاحتمال دي حاجه ممكن تختار، يعني تقعد سنين سنين وسنين من الخبره. انا شخصيا قعدت من 2004 بقى لحد 2000 مش عارف وكام و8 ولا 2000 وكام بخسر بتبهدل عبال ما اتعلمت، عبال ما فهمت الموضوع بيشتغل ازاي، وعبال ما عرفت من ال1000 معلومه دول اطلع الايه ال30 اللي هم دول اللي بيشتغلوا، وال900 ومش عارف كام ارميهم مش موجودين اصلا، احلام يقظه. طبعا الكلام ده كله مشروح في الكورس بالتفصيل يعني. ارجع بقى لكلامي، الشق الثاني تحكم في الذات. يعني لو معاك المعلومات الصحيحه ومفيش تحكم في الذات، مش هقول لك هتتفرم، بس برضو هتغلط، وبرضو مش هتتصرف غلط، لان برضو ان واحد تبقى ايده بتاكله سواء لفوق او لتحت، ايدك بتاكلك عايز تشتري او ايدك بتاكلك عايز تبيع، في جميع الاحوال يا جماعه الضغط النفسي حاجه، والتعامل في البورصه وانت هادي حاجه تانية خالص. يعني اللي بيتعاملوا في الديمو اكونتس اللي هي الحسابات الافتراضيه كتير جدا منهم بيكسبوا كويس، يخش البورصه يتفرم. او اللي بيتعامل بمبلغ بالنسبه له لا يعني اي شيء مطلقا، يعني هو مثلا ايه ثروته مثلا مليون جنيه داخل ب 2000 جنيه، تلاقيه زي الفل وهادي، والسوق ينزل بيه 20% تلاقيه قاعد ولا يهمه، السوق يبدا يرد يصبر ويبيع ويطلع كسبان، وال2000 يبقوا 3 والدنيا ماشيه زي الفل. هوب حط 500,000. طبعا انا ضد ان حد يحط نص اصلا ثروته في البورصه، انا بدي مثال. حط 500,000، اتبهدل اعصابه بقى مش عارف يعمل ايه، وقاعد متوتر وقدام الشاشه وهيتجنن. يا جماعه التحكم في الاعصاب شيء مهم جدا، وهو ياتي بالتدريب. انا ما كانش عندي الموضوع ده خالص، يحصل حاجه بانيك، يحصل حاجه. ولكن برضو في نقطه شق بقى مهم جدا في موضوع التحكم في الاعصاب.
ان جزء كبير من التحكم في الاعصاب هو معرفه المعلومات الصحيحه. لان حضرتك لو مش عارف بتعمل ايه او لو متشكك خلاص انت مفيش ثقه. هي الفكره كلها في الثقه في اللي حضرتك بتعمله. لو عندك ثقه في ما تفعله، او عندك ثقه في طريقتك، او عندك ثقه في الطريقه اللي بتشتري وتبيع بيها والمدرسه اللي انت ماشي عليها، مش هتتهز شعره نهائي. الفكره كلها في عدم الثقه. ان واحد لسه داخل جديد فسمع عن حاجه، طب دخل يجربها، ايه ده ما نفعتش يبقى ما تنفعش، يقوم رامي باقي. ما هو مش مقتنع. الفكره كلها يا جماعه التحكم في الذات ياتي من الثقه فيما تفعله. وعشان كده يا جماعه بقول لكم اتعلموا صح. وعشان كده انا عامل الكورس بتاع ازاي ما تخسرش في البورصه، اللي بيقول لحضرتك او بيعلم حضرتك ازاي ما يحصلش خساره معاك اطلاقا باذن الله بعد ما تطبق الكلام اللي في الكورس. ومع الكورس 3 شهور دعم على الواتساب، بنتكلم في كل حاجه، بتستشيرني في اي حاجه، بتسالني في البورصه، بتسالني في اسهمك، بتسالني في اي حاجه في الدنيا لمده 90 يوم. ولكن في عرض لمده 3 ايام فقط يبدا من النهارده. لو اشتركت النهارده او في ال3 ايام دول في الكورس، الدعم ده هيبقى 4 شهور بدل 3 شهور. فاللي عنده اي سؤال في الدنيا يبعت لي، او اللي عايز يشترك في الكورس برضه يبعت لي على الفيسبوك بتاعي او الواتساب الموجودين في اول كومنت على هذا الفيديو كالعاده. وشكرا، معلش طولت عليكم، سلام عليكم.